تونس الكل يفهموا في الكورة، عاد تونس الكلها ما تفهم في الكورة وتفهم في البيعان والشريان. ها يا سيدي، فما arrière gauche في تونس مشى ب 850 مليون. شكون؟ ما نعرفش، تنجموا تعرفوا انتم. arrière gauche مشى ب 850 مليون، حارس اللي هو 70% 80% من جمعية وينجم يجيب الجمعية titre وحده، وعمره زاد، وعمره صغير 23 24 سنة وعنده مستقبل كبير. ومنتصر السيد، خلينا نزيدك باش نقول لك حاجة اخرى، تصريح زاد وكل يعملوا في ال capture d'écran تنتحاسبوا نهار اخر، ماذا بهم يخبيوا ال capture d'écran باش نتحاسبوا في نهار اخر. اي على statut هذيك. منتصر السيد راه مع كامل احتراماتي تحط حراس تونس الكل في يديه اليسار هو خير منهم، راه بالحق حارس كبير منتصر السيد. منتصر السيد حارس كبير وحارس البلاد، منتصر حارس تونس. اذا ياخو حقه ما يقهروهوش في البلاد هذه، ما يقهروهوش وما يظلموهوش. منتصر السيد الحارس الاول في تونس بلا منازعة. زاد جهامه، البعض يقول لك ال gabarit هذيك، لا لا، gabarit وذكي، يقلع بيلانتيات، يعرف يكور بساقه، يلعب في السيكس، هو مع اصحابه في l'entraînement يلعب في السيكس، عنده شخصية كبيرة في ال balle arrêtée ما تحكيش، يوقف اصحابه. شنو هو الجول؟ اكل بو عريف اللي يفهموا شنو هو الجول، شخصية، يوقف اصحابه، هذا الكل عنده. dégagement ات ما شاء الله، techniquement يخرج الكره بساقه عادي، فهمت؟ يقلع بيلانتيات، والدليل معناها ديما يقلع عنا في البيلانتيات، فهمت؟ شنو تحبوا اكثر من هذا؟ نزيدك اكثر من هذا، طفل نظيف يا معلم، طفل نظيف متخلق متربي ولد عائلة، تسمع كان كلمة الله يبارك في l'entraînement. اليوم لعب مضروب، ما يديجاجيش باليمين، اليوم يديجاجي باليسار، يديجاجي باليسار. ورغم هذا الكل الطفل، وما نتكلموش على وليد كيكة. تو انا مهبول باش نجي نقول هذاك مثلا عندي ملاعبي يسوى، وانت تعرف في تونس يشدوك اجبد اجبد، فهمت؟ ما نتكلمش هكاك، ما نتكلمش عليه. الطفل يسوى، والطفل حارس كبير، والطفل منتصر، وتلك الايام تحاسبوا فيها منتصر حارس البلاد، حارس تونس بالنسبة لي انا. انت قلت كان بقى في تونس، كان بقى في تونس، اي صحيح، امكانية ان شاء الله فما des discussions ان شاء الله، اي ان شاء الله كيف ما عنده، ان شاء الله كيف ما فما في تونس توا حس وكذا وكذا، البرا كيف كيف ان شاء الله ياخذ حقه. وانا راهو نحي كل شيء، الطفل اللي لازم ياخذ حقه. البلاد تحبوا حارس كبير كيف مصر عندها الشناوي هكاكا، مصر عندها الشناوي حارس كبير يفتخروا به. تونس في المستقبل لازم عندها منتصر السيد، صحيح، ولد l'Espérance. الطفل تظلم شوي، ما نقولش تظلم، لكن في شبيبة العمران لقى حظه في العمر هذاك 23 24 سنة وعنده مستقبل كبير. ونزيد نعاود لك راهو منتصر السيد حارس البلاد، حارس تونس، حارس الدولة التونسية في المستقبل. اذا تحبوا حارس كبير يحمي معناها الواحد معناها نتاع تونس ونفتخروا به، يلزم ياخو حظه، وكي ياخو حظه تنتحاسبوا بعد. خلاه. خلاه.